التوانسة اللي عايشين في الخارج عندهم زوز امتيازات كي يشريو عقار في تونس اللي هما لافيش دانفستيسمون والتسجيل ب1%. باش نحكيو عليهم بالوحده. الفيش دانفستيسمون لشنو تصلح لنا النهار اللي نبيعوا العقار اللي شريناه، نجموا نخرجوا الفلوس اللي بعنا بيهم بعد ما خلصنا الاداءات اللي المطالبين بها، نجموا نخرجوهم اون دوفيز بصفه قانونيه. كيفاش تتعمل الفيش دانفستيسمون؟ تتعمل اون ليني على السيت نتاع البنك سنترال. وقتاش لازمنا نعملوها؟ عندنا دو ديلي. اذا كان العقار اللي شريناه ما فيهش رسم عقاري، دونك عندنا 60 يوم يبداو يتحسبوا من نهار اللي سجلنا العقار في القباضه. اذا كان العقار عنده رسم عقاري عندنا 60 يوم من تاريخ ترسيم في ديوان الملكيه العقاريه اللي نسميوها احنا دفتر خانه باش نعملوا الديكلاراسيون نتاع الفيش دانفستيسمون. اذا كان فاتتنا الاجال هذه لازمنا نعملوا مطلب في تسويه وضعيه. حاجه مهمه برشا، راهو الفيش دانفستيسمون نجموا نعملوها مهما كان نوع العقار اللي شريناه، ارض والا حاجه مبنيه ما يهمش. نتعديو توا للتسجيل ب1%. وقتاش وكيفاش التونسي اللي عايش في الخارج ينجم يسجل ب1%؟ الشرط الاول لازم العقار اللي باش نشريوه يكون صالح للسكنه والا صالح لممارسه نشاط اقتصادي، معناتها حاجه مبنيه، بيوت، الاراضي راهم ما نجموش نسجلوهم ب1%. الشرط الثاني اللي يكون التونسي عايش في الخارج عنده اقل شيء عامين يبداو يتحسبوا من نهار اللي صححنا عقد البيع، وهوني راهو الطلبه وموظفي الدوله ما ينجموش يسجلوا ب1%. وفي العامين الاخرين لازم يكون عدى اقل من 183 نهار في كل عام في تونس، والعامين هذوما يبداو يتحسبوا بالتوالي من نهار اللي صححنا عقد البيع. الشرط الاخر اللي لازم الفلوس الكل جاو من برا. اذا كان خذيت قرض من تونس ما تنجمش تتمتع بالامتياز هذا. الفلوس كيفاش ينجموا يجيو؟ لازمنا نحترموا منشور البنك المركزي لسنه 2018 اللي هو يقول راهو لازمنا ندخلوا فلوس يا اما باغ ان فيرمون سور ان كونتون دوفيز في تونس ولا سور ان كونتون دينار كونفرتيبل، والا جبنا فلوس في دينا من الخارج وعملنا ديكلاراسيون في الديوانه. ما ننساوش راهي الديكلاراسيون في الديوانه عندها فاليديتي نتاع 90 يوم، والديكلاراسيون في الديوانه راهو لازمنا نعملوها مهما كان المبلغ اللي جبناه. كيفاش نجموا نسجلوا ب1%؟ لازمنا نعملوا دوسي ونصبوه في امانه المال الجهوي التابع لها العقار اللي شريناه. حاجه مهمه هوني فما ان ديتاي صغير، راهو اذا كان شرينا بورتمان من عند باعث عقاري وسومه اقل من 500 الف دينار راهو ما نستحقوش الدوسي هذا. بعد الموافقه ينجم يسجل ب1%، وبالمعلوم القار اللي هو 30 دينار باغ باج. معلومه مهمه برشا، حتى اذا كان دخلتوا الفلوس على برشا مرات نجموا تسجلوا ب1% إذا كنت توفر فيكم الشروط بطبيعة الحال. Cette rubrique conseil vous est proposée par Biatoun Sna, partenaire de la diaspora tunisienne.